السلام عليكم ورحمة الله، معكم جوهرة البدر دائما مع الهميزات. بالنسبة للهميزات ديال اليوم مختلفين متنوعين، نبداو على بركة الله بأولهم هو هذا ال collier. هذا collier قديم، هذا فيه واحد الخدمة صراحة ممتازة، وفيه هذا الموديل جا بهذه الطريقة هكا. بالنسبة للميزان ديال هذا 32 غرام فاصل 34، الثمن ديالو على سوم 1300 درهم، جاتو 42000 درهم، 4 المليون و 40 الف ريال. بالنسبة للطول فيه 40 سنتيم. ندوزو واحد الخاتم ديال Cartier، هذا d'origine Cartier، ثلاثة د الالوان صفر احمر ابيض، يجي بهذه الطريقة هذه، خلاص واحد كيكون داخل في الاخر. بالنسبة لهذا كي قلنا Cartier d'origine، هي مكتوبة في وسط من في الداخل ديالو Cartier 750، والقياس ديالو 56، يعني قياسه 1.8. الميزان ديال هذا الخاتم هذا 11 غرام فاصلة 81، الثمن ديالو 15600، مليون ونص و 12000 ريال، وكيف قلنا القياس ديالو 1.8. كاين خاتم هو هذا، جا بهاد الطريقة هذه، في هاد منقوش الوسط ديالو ال Van Cleef، ال modèle ال Van Cleef، وخاتم صحيح فيه واحد داير واحد الصفيف الحجر هنا رقيق وقين صغيورين. الميزان هذا الخاتم هذا 4 غرام فاصلة 68، الثمن ديالو 6100 درهم، 122 الف ريال. بالنسبة للقياس ديالو 1.8. كاين حلقات جاو بهاد الطريقة هادي، جاو هكا جدادين تقريبا هادو بالمشد هكا، يعني بهاد المشد هذا. خلاص الميزان ديال هاد الحلقات 3 غرام فاصلة 62، الثمن 4700 درهم، 94000 ريال. ندوزو لواحد السنيسله هنايا، سنيسله الموديل ديال فرصه، موديل اللي كيكون صحيح وفيها التعليقه هكا، جات بهاد الخديمه هكا، سلسلة صحيحه كيف قلنا هي هذه. الميزان ديال هاد السنيسله هذه هو 4 غرام فاصلة 52، الثمن ديالها 6000 درهم، 120 الف ريال. بالنسبة للطول ديال السلسلة 51 سنتيم. كاين هنا des crayons الخريصات نقيين مازالين تقريبا جدادين هما هادو. بالنسبة للمشد في الذهب الابيض وهما جاو هكا sablés مرملين منقوشين بهاد الطريقة. الميزان ديالهم 4 غرام فاصلة 29، الثمن ديالهم 5700 درهم، 114 الف ريال. هادو فيهم هنايا جوج ديال السنتيم، هنا جوج ديال السنتيم. ندوزو لواحد ال bracelet ديال الكلاش، هذا تقريبا جديد، bracelet كلاش، الميزان ديالو 8 غرام فاصلة 91، الثمن ديالو 11850، مليون و37 الف ريال. بالنسبة للقياس ديالو 6.1. ندوزو واحد ال gourmette ديال الويت، gourmette modèle قليل هذا، هذه خدمة قديمة بزاف رائعة صراحة، فيها واحد ال fermoir spécial ممتاز كيتشد بطريقة ممتازة. الميزان ديال هاد ال gourmette 12 غرام فاصلة 62، الثمن 16650، مليون و 133 الف ريال. بالنسبة للطول 21 سنتيم ونص، يعني طويلة. ندوزو لاخر بياسه، هي هاد ال gourmette هادي، فيها ثلاثة د les boules في الوسط هنايا، ثلاثة د اللوان، فيها البرونز ابيض وصفر، و modèle raffinité معروف هذا، هي raffinité فين مكتوبة في هاد الخميسه. الميزان ديال ال gourmette 8 غرام فاصلة 77، الثمن ديالها 11650، مليون و33 الف ريال. وبالنسبة للطول كتلبس في 17 سنتيم حتى ل 20 سنتيم. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا على الرقم 0674 49 53 62، ومرحبا بالجميع.